يا الله، السلام عليكم شباب. جنايتنا عيوني، شوفون اليوم وين صاعد، على حمامات number 1. جنايتنا عيوني، ذني 36 فحل حمامات، صار لهن 20 يوم من يطيرن بسطحهن. اصل الحمامات ربع فرخ مال العماره. عيونه للعماره ما يفيدنكم ذن الحمامات. ذن الحمامات ربع فرخ بالعماره ولاعبات ومفكوكات اربع اركان العماره. ذن الحمامات هسه موجودات بواسط قضاء الحي، حمامات كلها صفراوي ودمي، ما بيهن طير يتعيب، بيهن بس هذا الفحل في سمار، والباقي كله شوف العين خير من الله، بيهن حناني خير من الله. حمام كله درجة أولى، ما بي كل قصور. بيهن ذني القادة مالتهن، هذا الاشعل باسود 7 ب7، وهذا الشاملي باسود هم مساوي 9 ب9 من 8 ب8. حمامات كلهن خير من الله. باوع لي، باوع لي، باوع لي شلونهن. شوف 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 الجمال. حمام قطعين، قطع عمره سنة ونص والقطع الثاني سنتين. شوف لذن الحناني، ما شاء الله، اللهم صل على محمد وال محمد. باوع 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 الثوب، باوع النقش، باوع الجمال. استمتع هنا، باوع لهذا الحمام واستمتع. حمام كله درجة أولى، ما بيهن طير يتعيب. باوع على هذا الأصلم الحافي شلونه، ما شاء الله، اللهم صل على محمد وال محمد. باوع على هذا بنونه يابا، هذا البغدادي الاصلي. باوع باوع باوع. اللي يريد حمام جمال وقوه يتقدم لي على ذن الحمامات. باوع لذن الزوج الحناني، شوفن شلون، ما شاء الله. حمام درجه اولى، ما اريد احمد بيه ولا اريد اسولف سوالف زايدة عنه. حمام ايش ما اسولف عنه قليل قليل، يعني اسولف عنه يخون التعبير عن هذا الحمام. حمام كله خير من الله. باوع باوع باوع، ركز لي على العمر، شوف العمر شلونه يابا، شوف الثوب، شوف الحلال. اعطيك حمام جمال وقوه، تاخذهن ترجع تخابرني تقول لي رحمه على والديك على ذن الحمامات. ذن الحمامات اصلهن مال العماره، صار لهن 20 يوم ضبط من يطيرن هنا بسطحهن بواسط قضاء الحي. باوع على هذا الحن يابا. ذن الحمامات تريد نأجر سيارة وناخذهن السطحهن بالعماره ونفكهن اربع اركان العماره، ما عندي كل اشكال. تريد رقم راعيهن هم ما عندي كل اشكال، خادم اني. باوع باوع على هذا الحن الاصلم يابا، شوف شلونه، اللهم صل على محمد وال محمد. حمام كله درجه اولى، حمام بحنان خير من الله. شوف العين، ما اقول لك واحد واثنين وثلاثة وخمسة وعشرة، لا انت تحسبهن بالفيديو كم حن بيهن عمي. باوع الحمام، باوع على هذا الاصنام شلونه يابا. حمام كله خير من الله، حمام مطبوق على الطيرة حاليا، بس هسه احنا طلعنا الطواير من عجين حتى نصورهن. هسه خلينا نطيرهن، هذا الطوايرهن عازليهن، طلعناهن من هناك على السكله. ذني 36 فحل، 37 فحل. ومختار يعطيك منك تجيبهن. شوف هذا الشاملي يابا شلون، اللهم صل على محمد وال محمد. تعال جيبه جيبه حتى نطقه ويا خواته. تعال يلا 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 يلا. هاي، اللهم صل على محمد وال محمد يابا. جنايتنا عيوني، اذني هن وطوايرهن. طواير عمي ما تنباع، طواير ربا فرخ بسطحها، راعيها ما يبيعها، بس الفحله يبيعهن. صار عنده ظروف، صار عنده ظروف، عنده هذا وليده طالب وقام ما يدرس من ورا الحمام، الله شاهد دمر الحمام ويخاف على وليده عمي، وذن الحمامات راح يطلعهن. اما هذا الحال ترى مو عبالكم فحل، هاي طيره من الطواير تريد تبيض. باوع للحمام، حمام صار له 20 يوم بالضبط من يطير بسطحه. حمام اصل الحمام ربع فرخ مال العمارة، حاليا يطيرن هنا بواسط قضاء الحي، تجي تطيرهن بسطحهن وتاخذهن، وبالعافيه علي يشتريهن عمي، ياخذهن ويترحم له عليهن، وخادم انا للشراي.